Hi, what's up guys? Hi فيسبوك تويتر. طلاب آخر مقعد، هي ثالث سنة بترسبوا بالسادس، ممكن أعرف ليش؟ انسه في رفيقي بالصف الثالث ناطرينه لهلا. مشان نضل صغار انسه. ما شاء الله عليك. اليوم درسنا عن قمة إيفرست، بس قبل ما نبلش بالدرس احكوا لي شو أعلى قمة انتو وصلتوا لها. ايه انسه قمة الافلاس. انسه قمة الفشل. قمة الهضامة انسه هالشب. والله أنا برأيي إنك واصل لقمة الغباء. انسه شو عرفك شكلك زايرتيها من قبل. اللي يقولون عليها في منتصف الجبهة. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. هذا مثلث قائم. ايه انسه يقعد يعني شو مستني؟ صح يعني مشان واجبه. بنضيفه شيء يعني. من طلب العلا سهر الليالي. انسه رحت طلبت ايدها العلا لساتني عم نام بكير، شو الحل؟ وان شاء الله الف مبروك والله يا bro. الله يبارك فيك حبيبي والله. بدي اعزمك على العرس ان شاء الله، بس ما بتسهر. لا انا مع انه انا اهلي بيقولوا لي نام على 10، مع انه هن شو بدهم العلا. إذا كان عنا 7 عناصر من الصوديوم شو بشكله؟ إيه صول اسبوع. هاي ما لها علاقة بال comment ها؟ حلوة ها؟ شو بقى؟ كثير حلوة. والله حلوة. مو حلوة؟ الآن ضحكت وانت بعدك مصنج. الآن ضحكت. انت اللي بالاخير قلي لما تكبر شو حابب تصير؟ ايه انسه انا بدي اصير دكتور، وحجيب سيارة وطيارة واتزوج وعيش مرتي احلى عيشة. احسنت يا ابني. وانت يلي ورا شو حابب تصير؟ انسه انا بدي اصير مرت وسام. وسام مين؟ الأب هو رب المنزل. حسبي الله، مدارس ملحدة عم يعلمونا الإلحاد. اتقي الله يا أنسة. رب المنزل. لا، وقت الواحد بيعمل غلطه بيرجع بعيده جهرا بدل ما تستغفر ربه يا زلمة. استغفر الله العظيم. Okay، معناها كل واحد يقول لي شو هوايته. السباحة أنسة. الغناء. وبيك شجعك. أنسة وكل هالشي أنسة أنا هوايتي المطالعة. ايه صح والله بطالع تليفوني بالصف. Smoke weed every day. Smoke weed. أنسة انت بالله شو اختصاصك؟ معلم صف. والله؟ والله أنسة إذا هي هون على باب المدرسة هيك على جنب، إذا بتحسن تصفي لنا إياها على الرصيف بنشوف معلميتك. حبيبي معلم صف يعني بعلم الطلاب. ها أنا فهمت. كنت والله يصفوا. ايه. شو رأيك تروح لعند المدير يعلمك على المضبوط؟ ايه أنسة هو اختصاصه شاحنات. أصدقائي قبل ما نكفي الفقرة بحب أحكي لكم إنه في مسابقة على هذا الفيديو للناس اللي رح تيجي على حساب الانستغرام هاد، والرابط بأول تعليق بتلاقوه على اليوتيوب على قناة فافا نابولي على اليوتيوب، اكتب على اليوتيوب فافا نابولي بتلاقي قناتنا. والمسابقة هي إنه رح نختار 3 أشخاص عشوائيين من يلي رح يجوا على حسابي على الانستغرام من نشر هي الحلقة لمدة أسبوع، الجوائز رح تكون هي وبنعلن عن الرابحين بالحلقة الجاية من المقفل. خلونا نكفي. نروح ألغي متابعتي وتتابعك بعد الحلقة. يا حلوين، شي لونه أصفر وأسود وبينزلنا عسل، شو هو؟ نحلة أنسة. ايه لا أنسة بس البنات. يلا بايخة كتير. ليش مانك كاتب ال homework؟ بصراحة أنسة لأنه ما كنت بال home. مهضوم ما شاء الله. طلع قيمة X. X. أنا ما حطلع قيمة X، وكل واحد يطلع قيمته بحاله، ما يستنى من حدا هنن يقيموه، وما تحاول شي تبقى حد تاني، خليك واثق بنفسك. إذا بدكم الامتحان موضوع ولا مقالي؟ أنسة لا والله مشاوي. ايه والله أنسة، يعني إذا بتعمل لك تشكيلة مع متبل. كتر التبولة. ما شاء الله عليك، فاتحين لك بوفيه نحن. بوفيه؟ مرحبا يا طلاب، أنا الآنسة الجديدة علياء. أنسة. أهلين أنسة. انسه، وانا الطالب الجديد على الميم. إيه، على الميم ولا على الشفرة؟ أعتذر، جيت بالغلط. بس انا جيت الصح. اليوم درسنا عن آداب المائدة. شو منقول قبل ما نبلش فطور؟ بسم الله الرحمن لك وين الشاي؟ نزلوا لك بطرميز المكدوس الجديد يا حب. يا طلاب، هل الثعلب يبيض أم يلد؟ يلد. أنسة والله يعني هو ماكر، فبتوقع منه كل شيء، بيلد. ماذا لو اختلط البحر الأبيض المتوسط في البحر الأحمر؟ ماذا يحدث؟ بينتج البحر الوردي. يسعد دينك. إيه الا في حال اختلاط نهر من احد الانهر. صح، ممكن تتغير الالوان. انسة هو بيطلع على قناة النيل، يعني إن عنده اشتباكات. إيه انسة، بتعرفي البحر الكحل؟ أنا شو بدي أحكي معك شباب، والله تعبتوني، والله تعبت 3 سنين وراكم، والله خلص. خد لك. خذ لك سنيكرز، يلا. لا بس كليل انت. شو ها؟ اكليل. شو كليل؟ اكليل الورد. شو ها اكليل الجبل؟ اكليل. أعطوني يا طلاب ثلاث أسماء للزواحف. انسة، ابو بريس. ايه انسة، وام بريص، وفي بريص انسة هذا صغير هيك. كدو كدو كدو. في بريصه برات البيت. هلا بدي تقولوا لي ما هو أدفأ شهور السنة؟ شهر الصيف. انسة. انسة، شهر العسل. شو بك انسة؟ لك وين راح بالك اصلا انه شهر العسل اذا كان بالربيع يعني يا الله. ما هي العوامل المسببة لفقر الدم؟ نقص الغذاء انسة. انسة الواحد بصير يبحتر دماته هون وهون، يعني ايه انه والله فعلا الشغله بدها توفير. عم اقول لك يعني خسر وضع صعب على الكل. كره كره. رقم 4 هو رقم زوجي، ما هو؟ زوجك. لا، هو رقم زوجي مو زوجي أنا. بالسر يعني عاملين على المضبب. ايه العشق الممنوع. عيب عليك. شو عيب؟ هي شو اسمه؟ هي مو ناقص غير تفتح دفتر العائله وتقعد تفرجيني هذا ابني وهذا ما شو اسمه. عم سمعك بونات السكر. مرحبا يا طلاب، أنا الآنسة الجديدة ساجدة من المغرب. انسة شفت قربك ساجدة الرومي؟ انسة أنا راكع من العصر. اطلع لعند المدير. انت كل ما بنط بنط لي معلم. لا، ما مثل ضامن مغبر. مين على مين؟ كره. بدنا نفهم، بدنا نفهم يا اخي. هيك هيك سمك نظاراتك وما عم تشتغل. هيك هيك. So what to؟ حطوا لي اياها بجملة مفيدة. إيه صوتوا وشي قدام ضيوف امبارح. انسة لقد صوتوا في الانتخابات الماضية. كلهم يعني كلهم. اطلع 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 لهون، احكي، اطلع اطلع حبيبي اطلع، بدي الكل يسمع، الكل يسمع ويشوف هالشعبة ما شاء الله. ولك شو هالخط انت وياه مثل خرافيش الدجاج، شو هاد؟ والله يا انسة انا بدي اصير صيدلي بس اكبر، فعم بتدرب من هلا. لا مو هيك، انت فهمان الموضوع غلط. وانت شو وضعك؟ انسة وانا بدي اشتغل عنده. هلا انت بدك تصير صيدلي؟ شو ماني من بقال. وانا بدي اصير، وانا بدي اصير صيدلي حبيبي. الله يقويك. شو مو عاجبينه؟ انت بس بتستاجر الشهاده وبعدين بتروح بتفتح المحل وبتحفظ اسماء الادويه وبتخربش على الله. إيه. هو مفكر اذا قعد اول مقعد بصير صيدلي اسرع يعني. ليش الجو بالساحل بضل معتدل؟ بسبب الرطوبة. انسة لانه اهل الساحل بتموا يسخنوا اباريق المتة. ايه شو بك حرام. انت من اول جزء بحلقة المقفل وانا متزاولة منك. غاز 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 طبيعي. انسة في قلم هون الك شيء هذا؟ لماذا قامت الحرب العالمية الثانية؟ انسة يمكن عجبتهم الحرب العالمية الأولى. والله حاج أروشة، خلينا نرد. أروشة؟ أروشة. شو هي أروشة؟ حاج أرقع. ايه. يا طلاب ممنوع حدا يكتب على ورقة الأسئلة. انسة مو لا شيء نكتبوا على ورقة الأجوبة. هلا انسة إذا كتبت اسمي بالمزخرف عليها علامة؟ يا أخي غليظ. شو بك يعني انسة لعل وعسى؟ حساوي لك صاروخ معلم، سافر سافر فيه وين ما بدك. ما هي مكونات البحر؟ ايه انسة 10% ملح، 40% مي، 50% منيح. ملح فهمناها، ماء كمان فهمناها. منيح شو هاي؟ انسه لانه انا وصغير بعمل منيح بكب البحر، فانه يعني حلهم جمعوا يعني، عرفتي كيف؟ والله انسه. انسه كبي بالبحر. مين بيعرف بيتهوفن؟ انسه نحن بس نعرف هوفن بنعود بندلك على بيته. سحسوح. ماذا نفعل للحفاظ على الحليب؟ انسه بنحط البقرة بالبراد. ايه انسه بنشرب البقرة جليد. لك شو عم تعمل انت؟ انسه نارتها مو سطية مثل هذا، هذيك الحلقة استمتعت أكثر. بس هيك هيك ما شاء الله. مرحبا يا طلاب، أنا اسمي أسماء. يعني هي شغل تمويه وحركات وخاص ممنوع. عم تموهي. ما أنا اسمي أسماء. يعني انت كم اسم يعني؟ أسماء. هيك اسمك؟ يا غبي هي اسمها أسماء، هيك اسمها. أسماء حيوان نبات. هاي مو اللي بنلعبها. انسه وين راح انسه كم اسم رح يهاجر معك؟ قطعوا الصوت. وسام. شو عم تسوي؟ عم بسمع الكلمة. تقطع الصوت؟ إذا بدك كمان أحسن أقطع الاتصال. لا لا. هذا هو خط الاستواء يلي بمر بنصف الكرة الأرضية. انسه بالله ايه خط الاستواء سيرف ولا عادي؟ يعني بجيب شبكة 4G ولا ما بيجيب؟ لا لا شكله معلم هيك، هذا تبع تعبي وحدات. انتو اخذ عقلكم النت ما شاء الله. عندك ببجي؟ لا. طب خطك انت استواء ولا سيرفر؟ خلاص خلص السكتش، ليش بعدك معصبة؟ انسه والله عم بدرب صير صيدلي. لا انت فهمان الموضوع غلط، مو هيك مو هيك يا ابني، شو هالخط هاد؟ وانت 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 شو؟ okay. بس سؤال، انت واقفة ورا الكاميرا ليش عم تغيري ثيابك؟ لأنه يعني مفكرة الكاميرا بتصور بالشاشة؟ قديش غبي، هديك صوت كثير. فكرت فكرت مراية. ايه انسه ابو بريس، ام بريس، في بريس الكتكوت، كتو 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 كتو. عن جد هيك الجواب؟ كنت عم تمزح. بدي ارجع عيد. بسم الله الرحمن لك وين الشاي؟ نزلوا لك بطرميز المكدوس الجديد يا حب. بس انت هون شباب. ما هي العمامل؟ ما هي العمامل؟ بابا بيت. بابا بيت. يا طلاب انا الانسة الجديدة، اسمي ساجدة من المغرب. انسه شو بتقربك ساجدة الرومي؟ انسه انا اسمي فرشت. كنت اقول له وسام من العصر. اليوم درسنا عن قمة إيفرست. قمة. قمة. احنا بنقول قمة. قمة. قم ضاع يدك. اليوم درسنا عن قمة إيفرست. يا عيني والله ما في شيء اسمه قمة باللغة العربية. تعملي منيح كب كبي تركي. جمعيهم مثلا. انسه تركي كبي وزتي بالبحر. شو؟ شو؟ شو هذا؟ انسه اعملي عجة، طبخيه هون وزتي نصهم بالبحر، كب نصهم بالبحر، اضربهم بثلاثة. كم بقي معنا؟ رجع تبعاته. رجع له تبعاته لهنيك. بزيد عندك عمرك 14. اجمال ثلاثة. خالص ما هيك؟ خالص. يعطيكم العافية. الله يعافيك. okay اصدقائي، شكرا كثير لوقتكم، نحبكم كثيرا. لهون بتكون خلصت الفقرة تبع اليوم. شكرا كثير للناس اللي ساعدونا، يعني من الفريق على عيني وراسي، بس الناس اللي ابدا هن ما من الفريق. شكرا كثير امجد، حسابه الانستغرام بالصندوق الوصف، وهشام كمان شكرا كثير لك bro. شبك انت بعدك اخر دور ال nerd، خلص خلصنا التمثيل. واخوه ال nerd كمان. واخوه كمان ما حننساه، اخوه حتى لو ما هو معنا كان معنا بالحلقة الثانية من انواع من انواع النيردات. طلاب اخر مقعد. شكرا كثير لكم. سؤال فقره مقفل للحلقة الجاية، انه اذا كنت انت قاعد مع حبيبتك بالمطعم واجت الفاتورة ولمحتها انت انه كبيرة وغاليه وعاليه كثير وما معك تدفعها، شو الاسلوب يلي بتخليها تتك حق الفاتورة؟ كتبوا لي تعليقاتكم المهضومه بس. بستفيد صح؟ تكتبوا لي تعليقاتكم المهضومه بس. اشوفكم بفقره ثانية. نحبكم كثيرا. bye.